السلام عليكم، نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله في اتم الصحة والعافية، ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم البنات غادي نخدم معكم التشبيك ديال البرشمان، لان دابا البرشمان هو اللي دارج هذا العام وطالع بال tendance في جلالب، لا بالنسبة لخدمة المعلم ولا بالنسبة للراندا. اللي متبع يعني هادشي ديال الخياطة راه غيعرف بلي البرشمان اللي هذا العام هو اللي طالع. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ما تنساوناش من like والاشتراك، الله يجازيكم بخير في القناة. وكنشكر الناس اللي كيتبعوني بزاف بزاف. بالنسبة للتشبيك ساهل، هانتوما كتشوفوا كنضرب ضربه لداخل وضربه لبرا باش الخيط كيتعاود على الاخر. بالنسبة للبريم، اللي سولوني على البريم ديال الخيط ديال البرشمان، كنبرموه على جوج وكنزيرو يدينا مزيان، لان البرشمان كيبغي الخيط يكون مبروم مزيان والخدمة تطلع مزيره باش الجلاب كتجي متقونه اكثر. بالنسبة لليبره، كاين بنات اللي سولوني على اليبره. هذه اليبره كيقولوا لها المهدومه، يعني ما كيكونش عندها الراس باش ما كتاكلناش الثوب وما كتاكلناش الخياطة وما كيشنتف ليناش الخيط. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم البنات وتستافدوا. بالنسبة للخدمة ساهله، والبرشمان كيطيح غالي بالنسبة للناس اللي بغاو يسترزقوا الله ويخدموا يعني على راسهم. بالنسبة للبرشمان كيكون غلا من الراندا، يعني ضربوا غير هاد الثلاثة من هاد التشبيكات تقريبا كيديروا 20 درهم على حسب المنطقة وعلى حسب المدينة، يعني على حسب المنطقة وعلى حسب المدينة. ما نقدرش نعطي الاثمنه ديال كل مدينة، لان كل مدينة وطريقه الخدمة ديالها وكل مدينة والثمن ديال الخياطة ديالها. انا كنهضر على المنطقة اللي انا فيها. داكشي بالنسبة هانتوما شفتوا كيفاش كتجي الصراحة هائلة، وكتجي الخدمة متقونه ومضبوطه. دابا البنات غنخدموا هذوك السينات. نتوما شوفوا كيفاش الطريقة ديال الخدمة ديالها سهلة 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 سهلة، يعني تقدري تخدمي جليلباتك اللي عندك كاملين بهاد الطريقة هذه. تعلمي في جليلباتك ولا تعلمي في الثوب ولا في اي حاجة. طريقه زوينة بالنسبة للناس اللي بغاو يبداو. كيتخدم في جلالب ديال الرجال، في جلالب ديال العيالات، ولا tendance هذا العام. نخليكم مع تتمة الفيديو، نتمنى الفيديو يعجبكم. بالنسبة للخدمة كنخدموا دائما لداخل، فاش كنكونوا كنحبكوا على ديال الراندا كنحبكوا على برا، هذا ديال البرشمان كنحبكوا لداخل. هانتوما شوفوا كيفاش غادي يجي هاد اللسيان في الخدمة والشبكة كيفاش جات. كاينين هاد الشبكة اللي كيخدموها بجوج الوان، انا حاليا خدمها غير بلون واحد لان الكليانه طالبه ليا لون واحد. نتوما تقدروا تخدموها بجوج الوان، كتجي زوينة لا بجوج الوان ولا بلون واحد. يعني صراحة خدمة كتطلع في جلال بالبرشمان زوينة.